سلام الحباب، كي دايرين؟ بخير، مزيانين، اموركم مزيانه، كلشي هو هذا. كنتمنى تكونوا على خير وبخير. سمحوا لي بزاف غبرت عليكم، وليت كنغبر بزاف صراحه، تشغلت بشي حوايج اخرين، ولكن صافي انا معكم ان شاء الله. اول حاجة بعدا كنشكركم على المتابعة ديالكم، على الدعم ديالكم، على التشجيعات صراحة اللي بهم كنكمل. اليوم جيت نشارك معكم التجربة ديالي مع اليوتيوب، مع القناه. الصراحة هذا الفيديو كان خصني نديرو شحال هادي، ولكن عاد كتب دابا تحت الطلب ديالكم. المهم بقاو معايا، انا واخا ما نقولش لكم التفاصيل كاملة، ولكن غنحاول باش ما نتعطلش ندوز لكم هكا دغيا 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 على داكشي اللي دوزتو، وبقاو معايا. اول حاجة بعدا تقريبا القناة باش دايرها راه شهر 12 ان شاء الله، باقي لي والو غنكمل عامين دغيا كدوز طايره ما حسيتش بها كاع الصراحة. وهاد العامين دازو فيها بزاف ديال الحوايج زوينين وبزاف ديال الحوايج صعاب، وانتم عارفين حتى حاجة ما سهلة، حتى حاجة ما كتجي سهلة والله الا. ايوا اللي دار شي حاجة خصو ضروري يكمل عليها، ماشي يستسلم يقول لا صافي القضية صعيبة، لا غنحبس، لا عييت، لا. مادام درتيها الا وخصك تكملها. مهم بالنسبة للفكرة ديال باش ندير قناة، زعما الصراحة ماشي انا هي مولات الفكرة، الفكرة ديال خويا الصغير احمد، تحية ليك احمد. واحد النهار حتى هضر معايا قال لي انت زعما عندك تبارك الله مع الطبخ والطياب وداك الشيء، كون درتي قناة ودرتي فيها داكشي اللي كطيبي شاركتيه مع الناس. قلت له قناة جاتني صعيبة، قلت له انا ما كنفهم حتى شي حاجة في داكشي، لا كيفاش نديرها لا كيفاش نصور لا نهائيا. قال لي صافي ماشي مشكل، نتيا غير صوري ليا هكا مقاطع مفرقين وانا غنجمعهم لك وغندير لك المونتاج وغندير لك كلشي. صافي ديك الساعة بقى عقل. اول حاجة كنت درتها في القناة هي الكريب، كنت صوبت les crêpes، كان كيعجبني نصوبهم وداكشي كنصوبهم بزاف، قلت انا نديرهم، جاوني ساهلين. صافي ديك الساعة والله الا بقى عاقلة، ما عندي لا support لا حتى شي حاجة، التليفون حاطاه فوق البلاكار، حاطاه فوق البلاكار ومقابله معايا الكاميرا من الفوق، كنصور من الفوق. المهم واخا الاضاءة كانت ماشي هي هذيك، داك الفيديو ماشي هو هذاك، نتوما كتعرفوا البداية كيفاش كتكون، كان داكشي فيديو مخرشش ومع كنهضر ديك الساعة انا كنصور كنصيب وانا كنهضر، وصعيبه ديك القضية باش تهضر وتصوب، ماشي بحال دابا المونتاج وليتي عاد كتحطي الصوت وداكشي على الفيديو. ديك الساعة كنهضر عرفتي الصوت كيتسمع قليل، وكنعاود ونعاود ونعاود ونعاود. المهم صيفط له هذوك المقاطع، دار لي المونتاج، لاح داك الفيديو هكا في القناة. اول حاجة بديت كنجمع les abonnés المشتركين، ايوا درت على العائلة كاملين، درت على الصحاب، درت على بقيت كندخل هكا الفيسبوك كنشوف الجروبات كنشوف، وبزز ديك اليومين جمعت 100 abonnés وشي حاجة، 100 abonnés وشي حاجة. الصراحة ديك المشتركين les abonnés ما كانوش الصراحة في الاول صعاب، كانوا دغيا كيتجمعوا، اغلبية كيتثبتوا، دابا يطيروا. المهم صراحة كون ما كانوش مجمع الحباب وداك الشيء، تحية ليهم من هذا المنبر هذا تحياتي لكم، ما كنت نكمل لا مشتركين لا سوايع لا حتى شي حاجة، كره تما بقيت. المهم بقيت هكا كنلوح فيديوهات، كنت تخيلوا كنلوح تقريبا يوميا، شوية عيت وليت نلوح نهار ونهار لا شوية. المهم ديك ال rythme غادي وكينقص صافي. من بعد وليت كنحط واحد فيديو واحد في الاسبوع، كنقول انا قناتي ما متفاعلاش بلا ما نحط حتى تفاعل. صافي وليت كندير فيديوهات على شكل عروض، وليت هكا كيتجمعوا لي الحمد لله المشتركين، شوية السوايع عاوتاني يكملوا. دفعتها بعد ما شق المراجعة، مشقة بالبكاوات والعصاب والخاطر والو. وهادي كنشكر من هذا المنبر خويا عبدو، المهم كنشكر الناس المجموعة كاملين. والصراحة صعيبة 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 باش تبقى تسنى بحال الا كتسنى النتيجة ديال البكالوريا تبان ليك ولا شي حاجة. صافي بقى عاقلة، كان نهار اثنين ردوا عليا كتبوا لي تهانينا لقد تم انضمامكم لشركاء هذه، عرفتي فرحت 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 بديت كنبكي. وهي الصراحة من ديك الخطوة كاينين بزاف ديال المراحل الاخرين، فهمت؟ عاد ديك الشرط ديال 10 دولار، ديك هذا، ديك الكود ال AdSense. المهم سبحان الله العظيم، حتى ال code ال AdSense ما تعطلش عليا، بقى تقريبا شي شهر و10 ايام وصلني. ها هو، عرفتي نهار اللي كيوصلك هذا واحد الاحساس بوحدو، الا عرفتي احساس بوحدو بحال شديتي الشهادة ديال البكالوريا. عرفتي ملي شديتو جاتني البكيه، عرفتي كتقول بانك صافي راه وليتي معاهم في هذا في القناة وكذا وهادي وهادي. ايوا الحمد لله، ان شاء الله كلشي يعيش هاد الفرحة هادي، الله يسهل عليكم كاملين. صافي ديك الساعة وصلنا للمرحلة ديال تجميع 80 دولار بالخدمة وبالسهير وكذا وشحال من حوايج والصبر هو كلشي الصراحه، وخاص يكون الخاطر وتكون كانه وبزاف ديال الحوايج. صافي الحمد لله عاود شديت اول خلصه بالبكاء طبعا بالفرحه، كتحس بان هذيك الخلصة بعرق كتافك، بالسهر ديالك، بالمجهودات ديالك. المهم كل حاجه، كل مرحلة من المراحل ديال هاد في القناة الا وعندها الحلاوة ديالها، سبحان الله العظيم والله. ايوا صافي حنا دابا غاديين، حنا خدامين الحمد لله. واخا ما بقيتش كنلوح فيديوهات بزاف، انتم عارفين بان واحد الفترة دازت خايبة في هكا على القنوات وهذا، الحمد لله دابا كلشي بدا كيرجع هو هذاك. الخدمة ثم الخدمة ثم الخدمه، العمل ثم نرجعوا عاوتاني للسهر والتليفونات. المهم الله يقدرنا، الله يصبرنا كاملين، الله يعطي كل واحد داكشي اللي بغا، وما تيأسوش وما تيجيكمش الاحباط. درتو شي حاجة صافي كملوها، والله يوفقكم كاملين. شكرا لكم على المتابعة. المهم انا حاولت نزرب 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 لكم باش ما نطولش الفيديو، والهلا يخطيكم عليا. ان شاء الله فيديو اخر، مع السلامه، bye bye.